مرشدي دولة عشرة عشان خاينين في الأصل دول تعبين في الجدع أنا مشلمين ده أنا حالتي بقت في الصفر وشبعت حسد وقر ونيتهم لينا قدر وفي المايا لا معلمين. بصوا بقى يا رجاله خلينا عايز نروح يا رجاله بعد اذن حضراتكم كده عشان نسمع حاجه رايقه عشان السلام ده محتاج روح عشان السلام ده محتاج تحزيز شويه تمام افرز فنبدا ولا يلا بينا وحدنا بالسلامه طبعا ابو يوسف كنت حسن عباد معانا شروق اخويا حبيب قلبي اخويا حبيب قلبي فرح كله مبسوط منك وكله بيحييك وعايزين نقول لك كلمتين بيقول لك عزرائيل بياخد الروح اما صوتك يا حمو بيرد الروح ورد الكون صباح الفل عليك وتحال ابو عمار رقم واحد في مصر تحال عمار هو القادم باذن الله ابو غزه اخويا تعال حكم ده رقم واحد في مصر روح يا نجم مصر يلا ايوه اسمعوا بقى السلام ده بس بصوا بقى يا رجاله عايز اتفق معاكم اتفاق لو عجبكم في الاخر اسمع سقفه من غير بقى ايه اللي يصير ابو رجاله ذوق الليله معايا يا ابني لسه ما قلتش يلا في كل لفه عقرب ساعه عمري بيتسرسب بيعدي الناس في الدنيا بتتغير حتى الحديد بيصدي وانا الوحيد واقف مكاني ثابت في ناس اختارت سكه صابت ناس تانيه زي اختارت سكه خابت احساس قاسي وصعب اما الناس تشوفك فاشل ابوك وامك واخواتك واصحابك شايفينك عاطل قوم يا ابني اسعى وحاول والله غلبت حاول يا ما حاولت وقبل الكل ما يجي يطلع فاول ما عنديش مهارة وحسن حوسة ودست بعد اخر البنزين بدوسة في كل مؤلف شغلانة يتقل لف نفسك بشهادتك مدد بجنب في اي حيط وخد لك بوسة عرق بقى خد لا بتهزروا بجد طب اللي عجب الكلام ده يسمعني صوته طيب حبيب طب اسمع اللي جاي عشان الناس ما تزهقش من المشي في كل لفة عقرب ساعة عمري بيتسرسب بيعدي الناس في الدنيا بتتغير حتى الحديد بيصدي وانا الوحيد واقف مكاني ثابت في ناس اختارت سكة صامت ناس تانية زي اختارت سكة خابت احساس قاسي وصعب اما الناس تشوفك فاشل ابوك وامك واخواتك واصحابك شايفينك عاطل قوم يا ابني اسعى وحاول والله غلبت حاول يا ما حاولت وقبل الجون قبل الكل ما يجي يطلع فاول ما عنديش مهاره وحس حوسه ودوس بعد اخر البنزين ودوسه في كل مقابله شغلانه في كل مقابله شغلانه يتقل لف نفسك بشهادتك مدد بجنب في اي حيط خد لك بوس ما تعامل معامله وحشه زهر من العيال بتاع حبايبي
صدقوا بس اخواتي وحبايبي تعرف طبعا احلى رزق في الدنيا وربنا يديك على قد ميوتك يا رب وانت على وقتها معسليه والبراند محمد عياد رقم واحد في الشغلانه ابو عمار اللي بنتدلع على حسه ابو عمار مفيش من بعده اي كلام تاني ابو عمار عياد البرنس البراند بتاع الشغلانه محمد عياد براند الشغلانه محمد عياد ضد مصر محمد رشدي ضد مصر عيشوا خيالك عالمي يا سلام انا هجيب للاخر شكل كده يعني يعني انتوا مش بت يعني بتخلوني ما بخلش في حاجه يلا بينا ياللي انت قاضي وعدلك ماضي في الاحكام حكم الزمن مر وانا صابر على الاحكام الشكوى لله الشكوى لله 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 والخلابة لها أحكام أنا اللي طيش الشباب أنا اللي طيش الشباب خد عقلي ولكهاني وطوعتي مشي الشيطان ضلني وسهاني أنا بعت اللي ما يتبوش ولا يتعوضوش ابو يوسف حمد الله على السلامه ابو يوسف الوحش حسن عبد الوهاب حمد الله على مليون سلامه انا اللي طيش الشباب خد عقلي ولكاني وطوعت مشي الشيطان ضليني وسهاني انا بعت اللي ما يتبعوش ولا يتعوضوش تاني وانا اللي اشتريتهم بعمري وانا وانا اشتريتهم بعمري دعوني مجاني رحت اشتكي للهوى هني واشكاني حكم عليا الهوى وانا اللي بقيت انا الجاني ودخلت سجن الغرام ودخلت سجن الغرام والجاني سكاني سكن بلا قلب خد من عمري مداني انا قلت لي يا سجان الغرام ترميني تنساني من بعد ما قلت لي انك بتهواني عشمتني بالحلال عشمتني بالحلال خرمت انا وداني لا الحلق جاني ولا ولا لا الحلق جاني ولا كلام الناس كفان ايه عم يوسف الجلاد المحترم هو فين ارفع ايدك يا حبيب خلاص نزل حبيب قلب تسليم اللي عجبه الكلام ده يسمعني سافر الجلد او المحظوظ بمعنى صح محظوظ معايا يسمعني سافر طب يلا محبوس في سجن احطام عزال سابوني مشيوا قفلوا الباب محبوس في سجن احطام عزال سابوني مشيوا قفلوا الباب محطوط في وسط المجرمين والدنيا سودة في عين ضباب العين ما جفتش دموعي والقلب شايل مش قادر العين ما جفتش دموعي القلب شايل مش قادر الظلم عشش في طلوعي وسحب في سردي مش فاجر ملعون يا زمن يا تعبني في الحزن وداني وجبني ماشي تاني تاني ركز معايا محبوس في سجن احتانوا عذاب سابوني مشوا قفلوا الباب محبوس في سجن احتانوا عذاب سابوني مشوا قفلوا الباب محطوط في وسط المجرمين والدنيا سودة بعين ضباب العين ما جفتش دموعي والقلب شايل مش قادر
الظلم عشش في ضلوعي وصاحبي بسرتي مش فاكر ملعون يا زمن يتعبني بالحزن والدلو دبني ملعون يا زمن يتعبني بالحزن والدلو دبني والعيشة صبحت معدومة حتى اللي من طفل لسبني محبوس في سجن لحاكم ورد بيرد مظالم محبوس في سجن لحاكم ورد بيرد مظالم والعيش والملح جوا مفيش لكن هتاكل وده لازم معزوم في سجن على صغرة مش انت زاد خمرة ونبرة معزوم في سجن ارشد زاد خمرة وبقرة اموت يا نسلة واقول لا بشرب وبنسى همومي برشمت يوم انا ميعاد خربان ومش حاسس وقتي برشمت يوم انا ميعاد خربان ومش حاسس وقتي والدنيا حلوة دلوقتي عريبة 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 عريبة. ايه رأيك في الحتة دي؟ شفت شفت عالرايق يا السقفة السقفة فين يا رجالة حاضر السقفة فين يا رجالة السقفة فين حرام عليكم يلا بينا شارب السيجارة بفرح قوي لو في أخصام واخد حبوب بنداء بطول أسوق دولا قدام ليا وضعي وكيان بحر الرجولة ترمى علشان عارف في ناس كرهاني بالعكس ولا يشغلني شارد نص جرى بفرح قوي لو في أخصام واخد حبوب بلدة بطول أسود ولا القدام ليا وضعي وكياني بحر الرجولة ترمى علشان عارف في ناس كرهاني بالعكس ولا يشغلني سؤال كده نقول الحته الاخيره بقى عشان نقول السلام عليكم انا بحبك انا مش عايز انزل والله بس يلا بقى عشان اخواتنا عشان اخواتنا عشان اخواتنا رجاله هقول لكم بقى الحته دي من قلبي انا مش بطلع غير للغاليين والله ما بطلع غير للغاليين طب وارجع تاني وافترقنا يبتدي الوم في روحي وأقول يا ريت كل يوم يا جدعان استنى استنى يا عم هذا انا عتاب هذا انا عم حليم في نفسه قاعد عساب رجال انا مش شغال غير لما كل الرجال اخواتي بس اللي معاه السقف اما انا بقولها لمين ده انا بقولها ليك والله يلا وافترقنا وابتديت الوم في روحي وأقول يا ريت كل يوم بيعدي أصعب والفراق أصعب وأصعب كل يوم على نفسي بصعب إن أنا سبت نهيت يا ريتني قبل ما انا كنت مبطي في وقتها وحتى كنت حسبتها اديني جيت بعيد نسيت اديني جربت النهج اديني متعزم بجد وبالأمانة جرح القلوب يا بط ما شكرا شكرا بس نجم العالم العربي نجم بس نجم محمد رزق الله أجر عليه جميله